سلام بيوتي، ان شاء الله راكم كامل بخير. نتوما هاد الفيديو انني مليحه الحمد لله. مادام راني حاطه الكاميرا ونهضر معكم ونبارطاجي معكم اعرفوا باللي راني مليحه الحمد لله. هاد الحاجه اللي تفرحني كي نصور فيديو ونبارطاجي معاكم. دونك بيوتيز، الفيديو تاع اليوم اونفا راح تكون لي شوز اللي بعثتهم لي اختي توش من الجزائر. من بعد قاعده نخمم واش نسمي الفيديو، واش ندير لها عنوان. يا ربي يا ربي، من بعد طبجت في بالي نسميها سواب تاع ختيتوش. فوالا باسكو انا جامي درت هاد النوع تاع فيديوهات، جامي درت لي سواب مع لي تيوباز اي تو، مي باغ كونطخ ندير لي سواب مع ختيتوش بركيه كوم ماشي في لو موند تاع لي ريزو سوسيو. ما تشوفوش واش نبعث لها، مي انا جيت لا شانس دو بارطاجي معاكم واش بعثت لي ختيتوش. بيان سور ماشي حيكون سواب 100%، مي المعنى تاع سواب كو هي هدايا متبادله. وهاد الهدايا بعتهم لي اختي توش من الجزائر. فيها عفايس اللي يكزيستيو هنايا في انجلترا، كاين عفايس اللي ما كاش، عفايس هي جربتهم وخرجوا عليها، وعفايس يعني هي حبت تشريهم لي باسكو كتشري ليها، كانت تشري لي انا تاني وقالت لي كنت معوله نبعث لك هاد لي شوز هادوما باغ بليزير. فوالا ربي يحفظ لي اختي توش، نحبها بزاف بزاف بزاف. اختي توش نموت عليك عمري. تاني في هاد لا فيديو مانيش حندير واو حنفتح كرتونه منا باسكو دونك شفتو بعثت لي اختي توش. سي فري كنت فرحانه باسكو ما كانش على بالي واش كاين الداخل، باسكو كتشري وتحط وما كانش تقول لي كاينه حاجه واحده هنا الداخل اللي هي بعثتها لي. بيان سور هاد لابواط ديالي ماشي ديالها، تعرفوا هاد لابواط، مي انا جوست درتها بوغ لا فيديو، طميت كلش فيها. خير من نديركم في الساشي تو. دونك داخل هادية لابواط كاينه حاجه اللي كان على بالي بها كما قلت لكم، كنت انا طلبتها منها. نبدا بها ديجا، هي هاد لا لوسيون، لا لوشن تاع ديلو اللي تالمون سمعت عليه. حبيت نجربو. بعد اون فوق لاختي توش بعتي لي هاد لوشن تاع ديلو، قلت حبيت نجربو. قالت لي سمره صح وسمعتي عليه هايل، بس اختي جرباتو كانت عندها قرعه ديجا قريب تخلص. قالت لي دائما نديرو في لا روتين تاعها في الاخر كامل كي ديماكيي في الليل. قالت لي ينحي كلش، قالت لي ما غير نغسل وجهي بالجال ونديماكيي، مي هذا يزيد يجبد. ومن بعد كيما كنت تشوفوا هنايا راهو ناقص. فار مقلق ما نقدرش نصبر. جربتو ما نكذبش عليكم ينحي واش كاين في لابو كامل. يعني اللي جربوها ما على بالهم، اللي ما جربوهش وغير نقول لكم شريوه ميم البري تاعو موان شير. قالت لي اختي ماشي كاع غالي، باش نقول لكم البري اكزاكت والله ماني شافيه، ما نعرفش. كان راني في الجزائر نعطيكم لي ديتاي، مي كوم راني بعيده كتعرفوا ننسى راسي شويه متقوب. مي لي البري تاعو قالت لي اختي رخيص، يعني نورمال ماشي غالي و افيكاس، يعني ماشي لازم تشرو حاجه غاليه باش ديروا لي روتين تاعكم، تقدروا منتجات رخيصه ديروا لي روتين ديالكم. دونك هذه الحاجه اللي كان على بالي بها، مي لو غاست كي شفتو فرحت وشغل ما كنتش نستنى. دي تروك بعثتهم لي فرحت بهم. بيان سور نبدا لكم بالمنتجات تاع الجزائر اللي هي كانت تشري وتربط هاد العفايس بالقناه ديالي. قالت لي باش تبارطاجي مع يور بيوتيز باسكو المتابعات تاعي لا ماجوريتي عايشين في الجزائر. فوالا ماشي شو عندي مغتربات بارتو، مي الاغلبيه من الجزائر، مقيمات في الجزائر. وهاد الحاجه اللي تفرحني وتشرفني بزاف بزاف. نموت عليكم بنات بلادي كامل، من الشرق الغرب الجنوب الشمال، نحبكم بزاف بزاف بزاف. دونك الحاجه الاولى اللي بعثتها لي نروحوا للمكياج، اللي هي هاد الفون دو تان تاع موضه. جو سي كو تبيري ما هذا موضه جو كوا تالمون لي كامل درتوه وحفظتوه وعلى بالكم كيفاش داير. مي كاين بنات لي توجور يسقسيوني في كومونتير سمراء واش رايك في فون دو تان تاع موضه، عطينا رايك في فون دو تان تاع موضه. كاين متابعات اللي يديروا الثقه في دي يوتيوبرز معينين يحبوهم، وانا نشكر اي وحده دير فيا ثقه وتقصدني باش نبارطاجي معاها ونعطيها رايي في كاش منتج. بيان سور جربتوه، شوفوا لكم ما جربتوش جربتوه، مي ان شاء الله ندير لكم فيديو خاص عليه ونعطيكم رايي الصريح عليه. هادو اول حاجه اللي ما اكزيستيوش هنايا في انجلترا موضه، يعني انتروفابل لا اونلاين لا في الحوانت ما كاش. تاني بعثت لي هاد ليمونو اللي كنت استعملت واحد فيهم في فيديو نهار الاسبوع تاع بنتي، درت هدايا. دونك هدايا نيميرو تاعو كنت بارطاجيتو معاكم ديجا، سي 323. فوالا نيميرو ديالو. سمحوا لي نمسخ شويه من تحت باسكو هدايا
هدايا تفتت لي. لكم حابين ندير معكم فيديو كيفاش نقدروا نسقموا لي بودغ هكذا تاعنا تاع البلاش ولا الاي شادوز تاعنا كي يتفتوا. انا شدي فيديو كيفاش يديروهم، تحبوا نبارطاجي معكم هذا الفيديو كيفاش نعاود نردوه مليح كيما هدايا هكذا جديد قولوا لي. فوالا دونك هذا مازالو انتاكت الحمد لله. لا كولور تاعو تهبل، انا نحب هاد لا كولور، لازم ندير يدي باش يكون فوكس. فوالا مي مالوغوزمون بيوتيز النيميرو ما عنديش. اللي عندها اللي عندها هاد المونو هاد لا كولور تاع موضه تكتب لنا لتحت في التعليقات النيميرو تاعو هكذايا باش يستفادوا البنات اللي عجبتهم لا كولور. سمحوا لي انا ما لقيتش هنا كامل نيميرو، ما كاش كيما الاخر فيه، مي هذا التيكي تاعو طالو. سمحوا لي بيوتيز. كانوا هادوما تاني منتجات اللي بعتهم لي اختي توش تاع توجور تاع موضه. هاد لي مونو اللي قالت لي لا بيغمونطاسيون تاعهم توب جي توب، قالت لي موضه في لي مونو هادوما ولا في الاي شادوز تاعهم ولا قالت لي توب ناجحين فيهم. نكملوا توجور في موضه. دونك بعثت لي هذا الليبستيك هدايا ايديشن هدايا، وهاي ليك لا كولور ديالو. دونك نقول لكم النيميرو ديالها شحال. انا نحب هاد لا كولور تهبل تعجبني. دونك النيميرو ديالو 102. هاوليك النيميرو ديالو فوالا 102 موضه 102. سيتو هاد الليبستيك ولا هاد الروج على ليفر هايل. لا كولور تاعو تهبل عجبني كوم روج على ليفر تاع موضه، باسكو سي لا بروميير فوا نتيستي لي برودوي موضه، اول مره يعني جامي جربتهم. سي لا بروميير فوا. دونك ميرسي اختي توش اللي بعتيهم لي، كنت حابه نجربهم. دوكا نروحوا للفون دو تان الثاني بارمي لي شوز اللي جربتهم اختي توش وانا ثاني راني ندير منه. دونك البنات اللي عجبهم فون دو تان تاعي في لي فيديو اللي فاتوا، شنو فيديو درتو يا ربي وعجبكم؟ فيديو نهار عيطت الميزابوني فاري ما شفتش لا فيديو نحطها تحت في صندوق الوصف. دونك البنات اللي سقساوني اما فون دو تان راني دايراتو، كنت دايره هذا تاع مايبلين سوبر ستاي 20 hours فول كوفريج فونديشن. ما نكذبش عليكم هذا لازم نشريه ميم يخلص لي، باسكو هدايا كاين هنايا، هذا بارمي لي برودوي اللي كاين هنايا. مي كيما قلت لكم اختيتوش كانت تبعت لي اون ميم طون في لي شوز اللي كانت حابه تبعتهم لي الكادو ديالها. دي شوز هي تاني تيستاتهم جربتهم عجبوها، شو ماشي كانت غير تشري وتبعت لي، لا كانت واش تجرب تبعت لي ولا واش تشري ليها تشري لي انا تاني. دونك هاد الفون دو تان نقول لك عليه ميرسي اختي توش، باسكو عجبني بزاف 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 وفرحت به. باذن الله لا بروشين فوا كي خلصتي نشري هدايا، باسكو البنات ننصحكم به صح فول كوفرج وماشي هذيك لا كوفرونس الباينه، شو يعطيك كان في ناتورال. فوالا هايل هذا سوبر ستاي تاع مايبلين. دونك هذا هو الفون دو تان دوزيام اللي بعثته لي. دوكا بيوتيز نروح لكم نروحوا ليبستيك. بعثت لي هذا تاع نيكس لانجري، لا كولور هذه توجور اللي نموت عليها، هاد لا كولور نحبها سورتو دوكا هكذا الخريفيتو، هاد لي كولور اللي يليقوا. وهنايا ما قعدتش بزاف على الخريف، ماشي غير هنا في لي موندونتي، مي هنايا الخريف تشوفوه كيفاش يجي الاوراق تتساقط وش هذاك الجو الحزين. حنا في الجزائر من الصيف نصوتيو للشتاء ديريكتومون. دونك نيميرو تاعو سي نورمالمون لي بلي 02. نورمالمون هذا هو النيميرو تاعو لا ما رانيش غلطه. دونك هاوليك او هنا مكتوب هنا لي بلي 02. هذا تاني سيتو وهايل هايله تيكستشر تاعو تهبل. دونك اللي جربتوه اكو تعرفوا. بعثت لي هذا تاع نوت ليب جلوس فوالا كيما هذا تاني ليب جلوس، ديزولي لا قلت لكم ليبستيك. دونك هادوما سي دي جلوس. هذا تاع نوت و النيميرو ديالو 402. فوالا النيميرو تاعو 402. جو سي كو الكتيبه صغيره وما تبانش، مي كوميم نسي نبارطاجي معاكم
لو ماكسيموم. مي نيميرو تاعو 402 لا ماهوش بالكم، سمحوا لي ولا ماهوش بالكم باسكو انا وراه يبان لي صغيور. نكملوا توجور في الليكويد ليبستيك. بعثت لي هذا تاع إلي جيرل، هاد البوردو ولا روج بوردو، يا البنات يهبل يهبل يهبل. هاد لا كولور انا نحبها. اي سورتو ويلا ما كيتي ما درتي والو في عينك، درتي كوريسيل هكذايا شويه بلاش في خدودك هكذايا ودرتي هدايا، تباني ترو كلاس، واحد لا كولور اللي تهبل. ان شاء الله باذن الله راني ندير لكم دي فيديو توتوريال، وان شاء الله بارطاجي معكم شاك ماكياج نديرو، بارطاجي معكم لي كولور ديالهم سواتشي لكم اي تو. اليوم برك حبيت نبارطاجي معكم، مش بعثت لي اختيتوش باسكو من بعد راني خارجه و اي تو، دونك شغل حبيت نبارطاجي معكم بلا ما سواتشي اي تو. مي مازال ما تربي وكاع واش راكم تشوفوا، ان شاء الله نبارطاجي معكم فيديوهات الجايه باذن الله. بعثت لي تاني هاد لاينر تاع لوريال سوبر لاينر ووتر بروف، قالت لي هذا هايل تاني بارمي لي برودوي اللي جربتهم. هذا باغ كونطخ ما جربتوش كامل. نروحو دوكا الماسكارا. بعثت لي هذا الماسكارا تاع تو فيست، يطلع تري بيان بيوتيز، ماشي انا اللي حنهضر على تو فيست ولا نعطي رايي فيه. دونك جربتو هذا ديجا، جربتو ودرتو نهار السبوع تاع بنتي وعجبني. سيتي لا بروميير فوا اللي نجربو، هذاك النهار اللي جربتو وجربت كاع المنتجات هذاك النهار الاولاني تاع السبوع تاع بنتي. والشتاء تاعو شو جايه شغل صح، طلع بيان شفارتين، جايه شغل هنايا معمره من بعد شوف في الوسط شغل شويه فيد ناقصه من بعد، وهذا اللي يعطي يمد فوليوم للشفارتين. هايل بزاف بزاف. اختي عندها هذا وعندها ووتر بروف، قالت لي هايلين في زوج. قالت لي ووتر بروف صح ما عامت به تو، قالت لي ما يطير ما والو، جاي شغل فيردو الباكاجينغ تاعو. دونك بعثت لي هاد الماسكارا تاع تو فيست، هذوما بارمي لي شوز اللي كاين هنايا، مي هذوما اللي هي حبت تشريهم لي باغ بليزير بيان سور. اي كاين روج عليف ما بارطاجيتوش معكم، مي باغ كونطخ هدايا كان عندها هي، مي قالت لي ما نديروش بزاف، قالت لي ما نستعملوش كامل. هذا تاع كيكو، دونك ماشي راكم تشوفوه منضجر شويه كان عندها ديجا في القجاريتو. نيميرو تاعو 707. هذا ديجا درتو باسكو لا كولور تاعو تهبل بزاف، شابه بزاف. دوك نوريكم كيفاش جايه لا كولور ديالو. هاي ليك شابه. بورتي هاد الروج عليف تري جولي. ان شاء الله راني كيما قلت لكم نديركم دي فيديو ونسواتشي لكم وتشوفوا كيفاش يخرجوا لي كولور ديالهم كيفاش دايرين بلوتو. دوكا نروحوا لل البلاش بعثتهولي، هذا تاع فريدوم. هاوليك هذا تاني لا بيغمونطاسيون تاعو بيوتيز هبال. مرة درت هكذا بلا ما نفط ودرت يعني حتى عاودت قاعده غير نستومبي باش راح لي، سينو هذا يهبل. دونك بوغ ريشوفي الميك اب ديالك ولا الماكياج ديالك جو تو كونساي بهذا تاع فريدوم. جاي هكا شغل ليوبار من الداخل، شغل كي ديري فون دو تان اي تو باش تعطي بوغ ريشوفي كيما قلت لكم الوجه الماكياج تاعك، ولا زعما باش تنحي هذيك البيوضيه القويه اي تو. دونك ديري من هدايا هايل، مي جوست لازم تنفضي باسكو لا بيغمونطاسيون تاعو تهبل. دونك خديتوش ميرسي على هذا. جامي جي بونسي نتيستي لي برودوي تاع فريدوم، ما جات في بالي، جامي خممت هاد لا مارك صراحه. مي لا بروشين فوا ان شاء الله نولي نحوس على لي برودوي تاع فريدوم بيسك نورمالمون اكزيستيو هنايا، ميم سي جامي شفتهم في السوبر دروغ ولا بوتس ولا اللي عايشين هنا وشافوه يقولوا لي لا كاين لا مي سينو اونلاين سيغمون كاين اونلاين باسكو سي ان برودوي تاع هنا لندن يو كي من لور مكتوبه
بلي سان برودوي هنايا مخدوم تاع فريدوم. جبت لي لا باليت تاع اناستازيا بيفرلي هيلز تاع مودرن رينيسانس. لي كولور اللي فيها بيوتيز هبل، والباكاجينغ تاعها تهبل باسكو جايه شغل هنا قطيفه. بيان سور لوريجينال واش بعثت لي باك تقولي بعثت لها الكوبي، ماشي كوبي، هادو لوريجينال. دونك شوفوا كاش جايه داخل بيوتيز لي كولور اللي فيها يهبلوا هبال هبال لي كولور اهبال. لازم لكم دي توتو بهاد لا باليت، لكم دي توتو عراسي، دي توتو سامبل يعني بور تو لي جور يعني. هبال هاد لا باليت فريمون فرحت بها. ميرسي بوكو اختيتوش، حاجه اللي ما سنيتهاش ما نكذبش عليكم. تقعد نقولها علاش خسري في دراهم قد العفايس كاين هنا. قالت لي شوفي انا كنت شريت وحده ليا وشريت وحده عليك، دونك وسي الكادو ديالي. قالت لي ما تدخليش روحك. ميرسي بوكو اختيتوش، ربي يحفظك ليا وربي يحفظ اي وحده عندها خوتها ان شاء الله. يعني الاخوه نعمه من عند ربي. ميرسي بوكو اختيتوش، ماشي باسكو شرات لي اناستازيا وهاد الماكياج، مي العلاقه اللي بيني وبين اختي اقوى من كامل هاد الماديات. هادو ما برك سي دي شوز هكدايا باغ بليزير. سينو انا اختي عمري حياتي عبيت تم هضرت عليها بزاف ويتو كاع تعرفوها اختيتوش تعرفوها بلا ما شفتوها. تاني بعثت لي هاد لا باليت تاع بيكا. بيان سور نورمال تعرفوها. دونك هذه بيكا اللي سي يوتيوبرز امريكان. هي اللي عندها هاد المكياج هذا، وما نكذبش عليكم انا قلنا الامريكان انا قلنا الامريكان معنا من زعما نلعبوها زعما تيك نهضروا نمدوا راينا رايي ما عندهم يديروا به بصح بيوتيز تهبل فيها. هاد لي دو هايلايتر، فيها هاد لي دو بلاش، وهدايا البرونزر. بزاف لا بيغمونطاسيون يا بيوتيز ما نحكي لكمش. كي ديروا الهايلايتر يعني من الضربه الاولى يبان توب دو توب. درت هذا ديجا عليه به كيما توجور في السبوع تاع بنتي. مي ان شاء الله نديرلكم ان توتو شغل ديتاي داك النهار شغل سيتي ان جيت ريدي ويز مي. ما وريتلكمش بلي ديتاي فريمون، مي لي بروشين فيديو ان شاء الله نديرلكم لي توتو ديتايي ونزومي لكم بيان باش تشوفوا هكذا خير وخير باش تشدوا فكره. دونك هادي تاني بارمي لي شوز اللي بعثتهم لي اختيتوش وفرحت بهم بزاف وما سنيتهمش كامل. ودوكا بيوتيز نروحوا لي سوان دو فيزاج. بعثت لي في لي سوان هاد لي كريم تاع سكينل باري. بارمي تاني لي سوان اللي هي جربتهم وعجبوها وقالت لي حبيت نبعث لك منهم بور لي روتين ديالك، تحبي تدخليهم في لي روتين بيان سور. دونك هاد لا كريم هادي هيدراتونت جربتها ديجا بيان سور، برك نرد كلش في لا بواط. مخدومه بالويل اسونسيال دو بوا، يعني بالزيت الاساسي تاع الخشب. فوالا اللي عنده فوائد للبشره. اختي قالت لي انا بيرسونيلمون خرجت عليها، حابه انا تاني اني معاها توت فاصون. ما نقدرش نعرف رايي فيها 100% باسكو لازم حتى يعني نداوم عليها باش نشوف اسك صح خرجت عليا ولا لا. اللي تقولي مني شرات هاد لي برودوي هذا تاع بيكا اناستازيا بيفرلي هيلز، كي قلتها منين شريتي؟ قالت لي من عند كوسما بانت تاع القبه. بس اختي كليونت عنده انا تاني كي كنت في الجزائر، برك انا كي جيت خلاص ما وليتش نروح له، مي هي قاعده توجور فيدال تروح ليه قريب لينا في القبه على بها يجيها ساهل. تاني هدايا توجور لا ميم مارك تاع هذا تاع سكينل. l'huile éclaircissant سان ويل éclaircissant نايت يندار غير في الليل. هدايا جاي هكدايا و بيان سور مور ما نكملو ديماكيي وديري لا روتين تاعك نحي كامل الماكياج تستعمليه قبل ما ترقدي، يعني لازم تكون ظلمه. هدايا جربتو خطره البارح بديتو ان شاء الله نزيد نكملو اليوم.
بديت ندخلهم في لا روتين تاعي. هذا تاني نستعمله قبل ما نماكيي كوم كريم هيدراتونت. هذه لايان راح نشوفها ونجي سمحولي. وكان هذا واش بعثت لي اختي توش بيوتيز من المكياج وفي لي سوان كو شفتو. نعطيكم راي عليهم ان شاء الله كي نكملهم هذوك لي سوان. سينو المكياج كيما وعدتكم ان شاء الله ندير لكم دي فيديو توتوريال وهكذايا نشارك معكم بلوس دو ديتاي على هاد لي برودوي مالغري كو لا ماجوريتي شفتو دوكا تعرفوهم ديجا ولا شفتوهم ديجا ولا جربتوهم ديجا. مي معليش هكذاك نزيد نبارطاجي معكم، نجرب ندير لكم حاجات جدد دي توتو جدد باذن الله. ان شاء الله تكون عجبتكم فيديو تاع اليوم. راكم تلقاو كلش واش بعثت لي تحت في صندوق الوصف بلي ريفيرونس ولا واللي ما لقيتش ريفيرونس ديالها ولا سمحوا لي، مي سينو حنكتب لكم كلش تحت في صندوق الوصف ولا في الديسكريبشن بوكس لتحت. دونك بيوتيز بلا ما نزيد نطول عليكم كتار، ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. نحبكم بزاف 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 بزاف. باي باي. Cause it seems I tripped up once again. Now I'm lying down again, staring